السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. الفيديو النهاردة طلبتوا مني ان انا اطلع لكم الانسة لوكا. يلا سلمي عليهم. ملوكا هتعمل معاكم النهاردة الكيكة، يعني بطريقة حلوة قوي قوي وببضاية واحدة بس هنعمل كيكة جميلة وسهلة وبسيطة. امشوا على الخطوات اللي احنا هنعملها وهتعملوا احلى كيكة. بس في الاول كده يا ريت لايك كده واشتراك في القناة علشان الكل يستفيد، وتعليق حلو كده منكم، وشكرا جدا جدا لكل اللي بيكتب لي تعليق حلو جدا وبتسعدوني. وكل الجماهير بتاعتنا طالبه الانسه لوكا تقدم لهم الفيديو. انا ظهرتها لكم اهيت في الصوره، لكن انا ما لو انا حاولت اطلعها معايا هتبهدل لي الدنيا خالص. اول حاجه بقى جبت بوله كده وابتديت نزلت بالمواد السائله كلها والبضايه. حطيت كوبايه الا ربع من السكر، وبضايه وكوبايه الا ربع، يعني اقل، يعني ايه اقل منها، شلت منها معلقتين كده بالظبط من الزيت، ونزلت بالفانيليا وقلبت كل ده. قولي لهم ما تنسوش الاشتراك في القناه. باي. لا مش باي، قول لهم ما تنسوش الاشتراك في القناة وتحطوا لايك. انت مالك النهارده؟ بعد كده بقى هنحط شوية من الخل كده. الخل بيحسن جدا جدا الكيك. وبعدين هناخد كوبايتين الدقيق، نبتدي ننخلهم كويس. انا نخلهم مرتين قبل ما ننخلهم المرة دي علشان الدقيق بتاعي ما يبقاش فيه اي حاجة ويديني هوا كده، وتبقى الكيكة بتاعتي هشة وحلوة. هبدأ بقى كده اقلبها كويس جدا واحط ذرة من الملح. عايزه اقول لكم ان هي كانت واقفه تحت رجلي ومصممه ان هي عايزه تصور معايا وتعمل معايا. لايكات كتير بقى يا جماعه. الملوكه البيكنج باودر بنخليه في الاخر خالص عشان يبتدي، يعني لما ابدا اقلب كتير كده ما يروحش مني اسمها ايه، الكثافه بتاعه الكيكه. فبنخلي البيكنج باودر في الاخر خالص. لو لسه متابعه الفيديو لحد دلوقتي يا ريت ما تنسيش تعملي لايك واشتراك في القناه وتفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد. ودعوة حلوة كده منكم لبابا بالرحمة والمغفرة. بعد كده جبت المكونات بتاعتي وابتديت شلت منها جزء كده ابيض. ماشي تمام حاضر. طيب ثواني. بعد كده بقى جبت معلقتين من اللي انا كنت شايلاهم من كوبايتين الدقيق، حطيت مكانهم كاكاو خام غير محلى، وابتديت اقلبه كويس جدا. حاضر. لما حطوا لايك لايكات كتير قوي قوي. مالك زعلانه ليه؟ انتي تعبانه؟ الشوكولاته؟ مالك؟ انتي عايزه ترجعي؟ بعد كده جبت القالب بتاعي وابتديت احط فيه. حاضر. وابتديت حطيت فيه كده السمنه بتاعتي، ماده دهنيه او زبده او زيت، اي حاجه موجوده عندك. عايزه اقول لكم انا بحاول انزل لكم الفيديو ده، وحتى هتلاحظوا في كلامي ان انا متوتره كتير بسبب ملوكه العسل دي. ابتديت بقى نزلت بجزء من الكيك اللي عليه كاكاو. بعد كده هنزل بكمية من الكيك الابيض عشان يديني من جوه الكيك الرخامي. على فكرة الكيك ده بيعجب الاطفال جدا جدا. الحاجات دي اللي بيبقى فيها الوان كتير داخل فيها كذا لون بتجذب الطفل لان هو ياكلها يعني. وبعد كده بقى خدت شوية من الكيك الغامق برضو، وهحط تاني شوية من الكيك الابيض. سهلة جدا جدا، مش هتاخد معاكي بالظبط 10 دقايق. واحنا شغالين كده بكون مشغله الفرن على درجة حرارة 180 علشان انا القالب بتاعي دوت بيسوي الحاجة، يعني ايه، يعني باخد بالي منه قوي علشان خاطر ما يحرقش الحاجة. لكن الألمونيا بيسوي معايا الحاجة براحته، ما يعني ما تقلقيش منه الألمونيا. ابتديت بقى جبت السكينة كده وابتديت اعمل اشكال شمال ويمين. حاضر ثواني. حاضر.
ابتديت بقى اعمل كده شمال ويمين، ادخل كده الكاكاو في الابيض يدي شكل حلو كده رخامي جميل. ماما زمانها جايه. هي ماما فين؟ ما هي ماما اهي. بعد كده بقى بمسك القالب بتاعي وابتدي اخبط فيه كده على الرخامه كويس جدا علشان اريح الكيكه معايا. ده شكل الكيكه بعد ما دخلت الفرن، قعدت معايا بالظبط ربع ساعه في الفرن، يعني كلها على بعضها ما خدتش معايا تحضير وسوا، يعني خدت معايا بالظبط يمكن نص ساعه. شايفين؟ بصوا الجمال، يا سلام. طبعا عندك بقى لو عندك صوص شوكولاته او عندك شوكولاته جاهزه سيحيها، عندك شوكولاته دارك سيحيها وابتدي انزلي كده بقى اعملي اشكال كده. عايزه اقول لك انا هنا كنت عامله السيرم الشوكولاته ده وكنت مخففاه على اساس ان الكيكه تشرب منه، وكمان كانت مدياله طعم حلو قوي قوي، كان عامل كده زي طعم البراونيز، اكننا بناكل براونيز. قولوا لهم ما تنسوش اللايك. باي. بابا ماشي. قولي لهم لايك وشير كتير لاصحابكم. باي باي بابا. بابا لايكات كتير بقى. الملوكه حطينا لكم صوره ملوكه اهو عشان الناس كتير قوي قالوا لي عايزين نشوفها، وانا حطيت لكم صورتها. يلا سلام عليكم.